أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تختی نمبر 11. انت اہدی بعد بطش سعی كنت لست امر بردا جمعا حبل خسر خلقا سبحا سبقا شأن صبحا وضحا عبدا عدن عشر عصف غرقا غلبا فصل قدحا قذبا كأسا كدحا لغوا مسك نخلا نشطا نفس نقعا يسرا أبقى ترضى تنسى يخشى يسعى يتلو يدعو تجري يهدي يغني القت أمهل اقرأ فارغب فانصب وانحر أخرج أرسل أغطش أفلح أكرم ألهم أنشر أنقذ دمدم عسعس أعبد نعبد يخرج يحسب يشرب يشهد ترهق تعرف أقسم يبدئ ينفخ ينقلب يوسوس ثقلت حشرت سطحت كشطت نشرت نصبت أثرن وسطن فرغت تأتون يسقون يفعلون يعملون يعلمون يضحكون يكسبون يدخلون ينظرون تعبدون أنعمت أنذرنا أنزلنا خلقنا رفعنا وضعنا نطفة عبرة زجرة تذكرة مسفرة
مؤصدة مسغبة مقربة متربة تضليل تقويم تكذيب تسنيم مسكينا ممنون محفوظ مختوم مسرور مشهود أبوابا مصفوفة أزواجا أشتاتا إطعام أعنابا أفواجا ألفافا قرآن الحمد والفجر والفتح والعصر من المعصرات مع العسر ما القارعة وإذا الموءودة ينظر المرء كالفراش المبثوث كالعهن المنفوش ليلة القدر أخرجت الأرض من أهل الكتاب عند ذي العرش يمنعون الماعون وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أعطيناك الكوثر الآن